السلام عليكم. عليكم كي دايرين؟ السلام. بخير؟ كي دايرة ساره؟ الحمد لله. لاباس عليك؟ كلشي هانيه؟ جديد. غيضرك راسك اش كاين هناك؟ عا نشوف شنو. غيضرك راسك. اولا حاجة بعدا، كي دايرين؟ بخير، هانيين، كلشي مزيان. الروداني تنشكركم بزاف على التفاعلات ديالكم وعلى les likes ديالكم وعلى ال partage ديالكم. اليوم جبت لكم واحد الصباغه، نقول احسن صباغه، نسي ليا Garnier ونسي ليا Koleston ونسي ليا انيبريا ونسي ليا. المهم هاد الصباغه هادي مخدومة مزيان، مخدومة بالاعشاب ومخدومه بالزيوت الطبيعيه، ما فيهاش les produits chimiques نهائيا. كديري هاد الصباغه هادي، هادي راه تبارك الله راه كاينه. بالنسبة للناس اللي كيسولوني في تيك توك وفي فيسبوك وفي يوتيوب، راه هي جات الصباغه اللي كنقول لكم. هاد الصباغه هادي مصوبه بالاعشاب، ما فيهاش les produits chimiques، شي حاجة واعرة عند ماكياج الروداني. هاي انا نقول لكم شنو هو الفوائد ديالها. ها هي الصباغه مصوب بالاركان واللوز، هاي الزيوت طبيعيه، هاي شي حاجة واعره، اللهم بارك. Renée Blanche ديال الطاليان، ما فيهاش l'ammoniac نهائيا، طبيعيه. الصباغه كديريها كترطب الشعر وما كتنشفوش. هاي بلاتي نفتح ديك الكرتونه. شنو هو الموس؟ قربي عندي، قربي عندي، شغل. الله يبارك، راه كاينه فيها la quantité، كنبريباريو للصيف ان شاء الله والرمضان. ها انت يا اختي، ها انت. هما الالوان، فيها الوان واعرين، شي حاجة اللهم بارك، فيها la quantité. بالنسبة للطريقة كيفاش كنستعملوها، غتصوروا الطريقة كيفاش كنديروا ليها. غنديروا ليها اللي بحال هكا، هذا شامبوان ديالها وهذا مثبت، هذا المثبت ديال الصباغه. ها هما هاد الجوج هادو، وهادي القرعة ديالها هاي، باش تعرفي الطريقه، باش تعرفي الطريقة pratique وساهله، ما عندك فين توضري، ما عندك فين تلفي. ها انت هاد الصباغه هادي، هذا l'oxydant ديالها، ها l'oxydant طبيعي تا هو معاه كيجمع الصباغه. هاد الصباغه هادي غتشديها، غتخويها هنا، غتحلي هاد اللعيبة هادي وتخوي فيها هاد الصباغه هادي، غتخوي هاد الصباغه هنا وتسدي عليها مزيان وتحركيها مزيان، حركيها مزيان بحال هكا. انا راه ما باغي لا شهره لا والو، بغيت غير نلوح لكم des vidéos وبغينا رحمه الوالدين فقط، فهمتيني اختي؟ بارطاجيو ودير like ودير commentaire، هادشي اللي باغيين حنايا باش كلشي يتفرج في هاد الفيديو هذا باش كلشي يستافد. هادشي اللي بغيت انايا، هادشي اللي بغيت. كنقول لك كتخوي هاد الصباغه هنايا، كتحركيها مزيان وكتسدي عليها هاد اللعيبة هادي. انت قربي هاد اللعيبة هادي، غتهرسيها، غتهرسي هاد اللعيبة هادي راه فيها التقيبات، وتبقاي تصبغيها منها، كتدخل مع les racines، حيت كاين اللي كيقول لك ما تصبغش ليها les racines، كتمشط في نفس الوقت الصباغه كتصبغي بها شعرك، فهمتي كيفاش؟ راه فيها مشطه هاهي، كتخرج الصباغه واعرة، فهمتيني؟ كلشي كيتصبغ، ما كتبقى حتى بلاصة ما كتصبغش، فهمتيني؟ فهمتوني يا الخواتات الاعزاء؟ وخليو لي ال partage وال commentaire. بالنسبة للصباغه، السمية ديالها راه سميتها Renée Blanche، Renée Couleur ديال الطاليان، فيها جميع الالوان، فيها الوان واعرين من 1 حتى 9. بالنسبة للصباغه راه جد جد فعاله وخدامه مزيان، و déjà خدمت بها وشكروها ليا ال clients. الا لاحظتوا دخلتوا عندي التيك توك ماكياج روداني، غتلقاو الفيديو، غتلقاو les commentaires، فهمتيني؟ غتدخلوا غتلقاو les commentaires ديالها، وراه كلشي مجربها وشي حاجة واعرة الله يبارك، وكنسمع فيها غير les commentaires الزوينين. l'avantage ديالها ما كتنشفش الشعر، ما كتنشفوش نهائيا، طبيعية bio. فهمتي؟ هي هادي هاد الصباغه هادي عند ماكياج الروداني. مرحبا بالجميع، مرحبا بالجميع. دوري نمشيو دوره شرفيه، وريهم les écrans، وريهم les gels nettoyants، وريهم شامبونات، كلشي كاين عند الروداني. هاد السبرة اللي دايرة ضجه، هاي السبرة فيها كاع الالوان. السبرة دايرة ضجه هادي اللي فيها الارقام، راه فيها كاع النوامر. هادي ديال قصة، حتى هي قصة حياتك انا وياك. هكا ساره، ها انت ديال سي، ها خامره، خميره خامره حتى هي واعرة. كاينه هاد القصة الذهبية حتى هي زوينة، ها هي. كاين هاد القصة خضراء زرقاء، واعرين واعرين، شي حاجة زوينه، الله يبارك، مخدومه. كاين هادي حتى هي زوينه، هادي مخبيه الله. ها الشام ديال Mon Paris، spray ديال Mon Paris، راه شي حاجة غزاله غزاله. او تنحبكم في الله. والصباغه هي هادي، الصباغه هي هادي عند مكياج روداني. مرحبا بالجميع، وكنشكركم بزاف بزاف على les likes والكومنتيرات وال partage. وبالنسبة للمحل، المحل كنتواجد بالضبط في كازابلانكا، القلب ديال كازابلانكا، قصاريات حي المحمدي. ما عندك فين تلفي، الحي المحمدي، غتدخلي من الباب 2 ولا من الباب 4، غتجي نيشان، غتلقاني في الوسعه حدايا فخفه اندلسي، en face مع مول البيجامات، وحدا واحد مول الحوايج ديال التربيه. ما عندك فين توضري، سولي غير على الروداني، غيجيبوك حتى لعندك. ومرحبا بكم، وتحية خاصة لكم، تنحبكم في الله.